السلام متتبعات ديالي، كي دايرين؟ لاباس؟ مزيان؟ نتمنى تكونوا مزيانين واحسن الاحوال. الاخوات ديالي المتتبعات ديالي اللي كيتبعوني في قناه فاتي وعندكم الثقه فيا، جبت لكم واحد الوصفه فعاله، وصفه جديده مجربه 100% ومجربه هاد الوصفه، وبغيت نشاركها مع الاخوات ديالي اللي كيتبعوني في القناه ديالي. الوصفه ديال البرد اللي كيعاني بالكحه، اللي عنده ديك الكحه الحاده اللي كتكون في الصدر ديالنا ما كنقدروش نكحو. هاد الوصفه هذه كتصلح للكبار والاطفال، وصفه فعاله الاخوات ديالي. مكونات بساط كيكون عندنا في المنزل ديالنا، وبغيت نشارك مع الاخوات ديالي. عندنا ملعقه نتاع زيت الزيتون اللي كنحميوها، كندفيو زيت الزيتون. عندنا هنا ملعقه نتاع زيت الزيتون الاخوات ديالي. وهاد الوصفه هذه راها مجربه ودرتها للوالده ديالي، مجربه الاخوات ديالي، كتعطي النتيجه من الاستعمال الاول. عندنا هنايا الاخوات ديالي، عندنا هنايا الحامض حتى هو ملعقه، هانتوما الاخوات ديالي. والحامض راه معروف، السيترو معروف حتى هو للبرد. هانتوما الاخوات نحيدو هاد العلفه. هانتوما المتتبعات ديالي اللي كيتبعوني، غادي نخلطوا هذا الخليط مزيان مليح الاخوات. هانتوما وعندنا المكون الثالث معروف، العسل. عندنا هنايا العسل حتى هو الاخوات المتتبعات ديالي العزاز. عندنا هنايا ملعقه ديال العسل، هانتوما ملعقه ديال العسل. وكتخلطوا هاد المكونات اخوات ديالي مزيان، تخلطوا مليح حتى يتخلط هاد الخليط. انا شريت معكم هاد الوصفه هذه، وديروها للاطفال ديالكم. كاين الاطفال اللي ما كيبغوش يشربوا لنا الدواء. من الليل ملعقه صغيره، من الليل اطفال ملعقه صغيره. بالنسبه للكبار ديروا ملعقه كبيره. هاد الوصفه هذه راه كتعطي نتيجه من الاستعمال الاول الاخوات ديالي. هانتوما تخلطوا المكونات مزيان. هانتوما الاخوات شوفوا، انا شاركت معكم هاد الوصفه هذه، ونتمنى تبارطاجيو لي هذا الفيديو، ديروا لي بارطاج لهذا الفيديو. واللي دار هذه الوصفه هذه يكتب لي في واحد التعليق، التعليق يكون زوين بحالكم متتبعات ديالي. هانتوما شوفوا تبارك الله، ما كتكونش حامضه ولا مع العسل مع زيت الزيتون ما كيجيش فيها واحد المذاق ديال الحامض، ما تخافوش. هانتوما الاخوات وصفه خطيره وشاركتها معكم. شكرا على المشاهده ديالكم، وشكرا على الثقه ديالكم فيا في الوصفات اللي كنحط لكم المجربه. انا عطيتكم هاد الوصفه، راني جربتها في الوالده ديالي ودرتها الوالده ديالي الاستعمال الاول، صبحت مزيانه، بصح شدتها الكحه بزاف. وشكرا بزاف للمشاهده ديالكم، الله يخطيكم عليا، وشكرا للتعاليق ديالكم الزوينه والثقه ديالكم فيا المتتبعات ديالي. الوصفات اللي كتحط لكم فاتي في قناتي، الله يخطيكم عليا، شكرا بزاف. الى وصفه قادمه ان شاء الله. السلام عليكم الاخوات ديالي، شكرا بزاف، الله يخطيكم عليا، شكرا الاخوات ديالي، والسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. هانتوما بحال السيرو، كيجي بحال السيرو، شفتوا؟ هانتوما الاخوات بارطاجيو هذا الفيديو فضلا وليس امرا، بارطاجيو لي هذا الفيديو. الله يرحم الوالدين، كاين الناس اللي ما عندهاش الامكانيات باش تشري الدواء، ولكن هاد الوصفه راه كتعطي النتيجه بالاستعمال الاول. هانتوما